السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو اف. هاد الحصه هادي ان شاء الله نشوفوا التمرين بالنسبه للثيرموديناميك اللي قال لك لا كوانتيتي دو شالور اليمونتير ايشونجي باغ ان مول، يعني ان كتساوي 1 مول دو غاز افيك لو ميليو اكستيريور اي دوني اون فونكسيون دي فاريابل انديبوندون بي اف تي باغ ليكواسيون. يعني كوانتيتي دو شالور اليمونتير عطاوها لينا دي دو كيو اللي هي ار تي sur P fois dp وهنا plus cp de t يعني en fonction ديال t fois d de t. وقال لك avec r et en constant r هي واحد الكونستون et cp de t représenter la capacité calorifique molaire à pression constante dépend de la température C. يعني راه هي en fonction ديال التمبيراتور فقط. يعني الا درتي لها الاشتقاق بدلاله p غادي تعطيك زيرو، ولكن الا درتي لها الاشتقاق بدلاله تي غتعطيك هي سي بريم ديال تي. مزيان. في اول سؤال قالك مونطري كو لا فورم ديفيرونسيال دي كيو ني با ان ديفيرونسيال توتال. باش نبين انه ني با ان ديفيرونسيال توتال خصني نجي ندير الاشتقاق ديال هذا. شنو هو هذا بعدا؟ هذا هو دي ديال كيو ياك سور شنو سور دي بي، وشنو لي كونستون هنا؟ هاد تي هذا نسميه مثلا ا، وهذا شنو هو؟ هذا هو دي ديال هاد كيو سور دي تي، وشنو اللي كونستون؟ بي، هذا نسميه بي. سنجي ندير الاشتقاق ديال هذا بارابوغ بي، ونجي ندير الاشتقاق ديال هذا بارابوغ تي. الا لقيتهم كيتساويو غنقول ديفيرونسيال توتال اكزاكت، ما كانوش كيتساويو راه ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نحسب دي في سؤال واحد، غنحسب دي ديال ا سور شنو؟ هنا كانت سور سي دي بي، هنا ندير سور دي تي. شنو اللي كونستون؟ هو بي، يعني ندير الاشتقاق ديال هادي بارابوغ تي. اذا هنا الاشتقاق ديال هادي بارابوغ تي و بي كونستون، ار كونستون بي كونستون كيخرجوا من الاشتقاق. وبالنسبه للاشتقاق ديال تي شحال هو واحد. دابا نشوفوا دي ديال بي سور شنو؟ هنا بي في الاول شنو كانت الاشتقاق ديال كيو بارابوغ تي، دابا غتكون الاشتقاق ديال كيو بارابوغ بي. الاشتقاق ديال كيو سور دي تي ا بي كونستون بارابوغ بي، يعني هنا بارابوغ بي وشنو اللي غيكون كونستون دابا هو تي. مزيان. اذا هنايا هي الاشتقاق ديال سي بي دو تي. قلنا سي بي دو بي راه انديبوندون دو لا تمبيراتور سول، يعني هي متعلقه بالتمبيراتور فقط، يعني الاشتقاق ديالها يكون كاين غير في التمبيراتور. الاشتقاق ديالها بارابوغ بي غيكون زيرو. علاش؟ حيت هي تعتبر كونستون، حيت ما فيها لا بي لا والو. اذا هنا الاشتقاق سي بي دو تي بارابوغ بي راه شحال هي زيرو. اذا هنا شنو غنقول ليه؟ غنقول ليه بلي من هادو بجوج شنو لقينا بلي الاشتقاق الثاني ديال كيو سور شنو؟ في الاول كان سور بي، وفي الثاني سور اش سور تي كيخالف، حيت هادو ما كيتساواوش ار على بي راه كيخالف زيرو. اذا كيخالف الاشتقاق الثاني ديال كيو سور اش. في الاول كانت هاد بي هادي علاش كانت سور دي تي، وفي الثاني علاش درنا الاشتقاق ديال بي سور دي بي. اذا شنو؟ بما انه هادو ما كيتساواوش، اذا هاد دي ديال كيو ني با ان ديفيرونسيال توتال اكزاكت. فوقاش كنقول بلي هي ديفيرونسيال توتال اكزاكت؟ الا كان كيتساواوش كتعني ديفيرونسيال توتال اكزاكت يعني هي عباره على واحد الفونكسيون، ولا عباره عن هنايا فونكسيون حيت ديبون دو فاريابل، يعني عباره عن واحد الفونكسيون ديتا. اذا هنايا بما انها ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت يعني لا شالور ني با فونكسيون ديتا. راه قلنا اصلا في الحصه ديال لا شالور قلنا بلي هي ماشي فونكسيون ديتا. مزيان. اذا دابا بالنسبه للسؤال الثاني شنو قال لك السؤال الثاني؟ هنا قال لك اون بوز ديت اس افيك ديت اس هي ديت كيو فوا تي على بويسونس ان. اذا هنا غادي نساو هادشي باش نشوفو هادشي اللي وضع لينا هو قال لك اسيدي في السؤال الثاني اون بوز واحد ديت اس اللي هي دي ديال كيو فوا تي على بويسونس ان. مزيان. التمبيراتور على بويسونس ان. حيت شنو هنا قال لك افيك داك ان، هاد ان هذا هو واحد لونتيي صافي، واحد العدد صحيح. مزيان.
بوزيتيف ونيجاتيف، يعني يقدر يكون موجب ولا سالب، ولكن هو عدد صحيح. مزيان. قال لك كي فو ان بور كو دي اس سوا ان ديفيرونسيال توتال. شنو هو هاد ان؟ باش تكون هاد اس هادي عباره على واحد ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني خصنا نقلبوا على ان. كيفاش ندير نقلب على ان؟ خصني بعدا نلقى ديت اس. شنو هو ديت اس؟ قلنا هو ديت كيو فوا تي على بويسونس ان. يعني ديت اس شنو هو؟ تي على بويسونس ان غنضربها في ديت كيو. يعني هنا تي على بويسونس ان في ار تي على بي. تي على بويسونس ان هي تي على بويسونس ان بلس 1، يعني هنا ار على بي فوا تي. هنا تي على بويسونس ان هي تي على بويسونس ان بلس 1. هنا دي ديال بي بلس هنا سي بي فوا تي على بويسونس ان هي تي على بويسونس ان في سي بي دو تي فوا دي دو تي. مزيان. اذا بالنسبه لهنا قال لك جبد لي ان باش تكون هاد ديت اس عباره على واحد ديفيرونسيال توتال اكزاكت. يعني شنو خصني ندير؟ هذا شنو هو هذا؟ هذا نسميه واحد ا اللي هو دي ديال اس سور دي بي. شنو لي كونستون هنا؟ تي. وهذا نسميه بي. هاد بي هذا شنو هو؟ راه هو دي ديال اس سور دي تي. شنو لي كونستون؟ هاد بي هذا. مزيان. غنجي نحسب هذا الاشتقاق بارابور تي، بحيث ان هاد بي كونستون نحسب هذا الاشتقاق ونديرهم كيتساواو باش نجبد داك ان نشوفو شنو هو، باش تكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت. يعني هنا غندير تي ديال ا سور تي ديال تي حيت بي كونستون. ندير الاشتقاق ديال هادي بدلالة تي. مزيان. يعني هاد ار على بي كونستون هي تخرج، وغندير الاشتقاق عاد ديال تي على بويسونس ان بلس 1. شنو هو الاشتقاق تي على بويسونس ان بلس 1؟ هو ان بلس 1 اس كيهبط. الاشتقاق ديال تي هو واحد، وهنا تي على بويسونس ان بلس 1 موان زيرو. ان موان زيرو راه هي زيرو، كتبقى عاد تي على بويسونس ان. وبالنسبه للدي ديال بي سوغ دي بي ا تي كونستون، مزيان، الاشتقاق ديال هاد بي هادي سوغ دي بي ا تي كونستون. هنا لاحظ ما بلي عندك تي، يعني ما كايناش بي، وهادي اون فونكسيون ديال تي. اذا هنا اصلا ما كايناش بي، يعني الاشتقاق ديال هادي بالنسبه لبي راه كونستون هادي بالنسبه لبي، حيت هنا راه ما كايناش بي في مره، يعني الاشتقاق ديال هادي بالنسبه لبي راه زيرو. اذا بالنسبه ليا هنا باش تكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت شنو خصهم هادوك بجوج يتساووا. اذا باش تكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت خصو يكون هاد دي ديال ا. شنو هي ا؟ هي دي ديال اس سور دي تي، يعني الاشتقاق الثاني ديال اس سور في الاول سور دي بي في الثاني سور دي تي خصو يكون كيساوي الاشتقاق الثاني ديال اس في الاول سور تي وفي الثاني سور بي. هنا باش نقول بلي راه دي اس شنو ديفيرونسيال توتال اكزاكت. مزيان. اذا غنديرو هادو بجوج كيتساووا. بالنسبه للاشتقاق الثاني ديال اس سور تي بي سور تي تي راه هو الاشتقاق ديال ا سور دي تي اللي هو ار على بي فوا ان بلس 1 تي على بويسونس ان. اذا هنايا ار على بي فوا ان على بويسونس ان بلس 1 فوا تي على بويسونس ان كتساوي الاشتقاق الثاني ديال اس سور تي تي سور تي بي راه هو الاشتقاق ديال بي سور دي بي. الاشتقاق ديال بي سور دي بي شحال هو زيرو. مزيان. هنا عندنا ار على بي فوا تي على بويسونس ان هادو ما كيساويوش زيرو. اذا شنو اللي بقات كتساوي زيرو؟ هي ان بلس 1. اذا هنا ان بلس 1 كتساوي زيرو. الا كانت ان بلس 1 كتساوي زيرو شحال القيمه ديال ان؟ راه هي موان زيرو. اذا فوقاش كتقول هاد دي اس راه هي ديفيرونسيال توتال اكزاكت؟ الا كانت هاد ان هي ناقص واحد. يعني دابا اش غنقول ليه؟ نخليو هادي شحال مثلا هنا ان كتساوي ناقص واحد، دونك هاد دي اس هادي مالا اي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. يعني كتكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت الا كان ان كيساوي ناقص واحد. غنكتبها ناقص واحد. اذا دابا السؤال الثالث شنو قال؟ قال لك دوني لي فالور اي ديريفي بارسيال دي دو اس سور دي تي ا بي كونستون و دي دو اس سور دي بي ا تي كونستون. مزيان. اذا كنديرو نجبدوهم. دابا راه لقينا بان كتكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت في الحاله ديال ان ان كيساوي موان زيرو. اذا هنا غادي نمشيو لان غنعطيو الان ناقص واحد، ان هنا عطيه ناقص واحد. ناقص واحد يعني هي انا غنجي نكتبها هنا سيمبليش. السؤال الثالث
شنو عندنا بلي دي اس هي دي دو كيو فوا تي على بويسونس ان. حنا فوقاش قلنا انها كتكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت، هي كان ان هو موان زان، تي على بويسونس موان زان هي واحد على تي، ياك؟ اذا هنايا هادي فوقاش كتكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني بالنسبه للتي اس دابا غادي نجبد ليكسبرسيون ديالها. هنا دي كيو غنقسمها على تي، اذا هادي على تي يعني ار تي بي على تي، تي مع تي مشات بقات هنا ار على بي فوا دي ديال بي، هنا بلوس هاد سي بي ديال تي نقسمها على تي، يعني غتولي سي بي ديال تي مقسومه على تي فوا دي تي. مزيان، اذا هذه هي ليكسبرسيون ديال تي اس من كتكون عباره عن واحد ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اذا بالنسبه ليا هنا شنو هي داك الديريفي بارسيال ديال اس بارابور ا تي؟ هادي شنو هي؟ حنا راه مضروبه في دي بي، ها هي كتبناها. اذا هادي شنو هي؟ هادي راه ما هي الا دي ديال اس سور شنو؟ سور دي بي. شنو اللي كونستون؟ هاد تي هادي. وبالنسبه لهادي شنو هي؟ هادي راه ما هي الا دي ديال اس سور دي تي. شنو هي اللي كونستون؟ هي هاد بي هادي. مزيان، اذا بالنسبه ليا هنا شنو دابا حيت هو طلب مني هادو بجوج، يعني تي ديال اس سور دي بي ا تي كونستون اش كتساوي؟ هي ار على بي. وبالنسبه لدي ديال اس سور دي تي ا بي، هنا بي كونستون كتبوها هنا، ا بي كونستون اش كتساوي؟ هي هاد سي بي دو تي على سي بي دو تي على تي. اذا هذا بالنسبه للسؤال الثالث. السؤال الرابع قال كالكولي اس تي بي دو لوكا او سي بي كتساوي لنا سي بي صغيره هي كونستون. صافي. هنا السؤال الثالث، السؤال الرابع والاخير قال لك جبد لي اس دو تي بي، حيت ان داك سي بي دو تي راه هي سي بي وكتساوي كونستون. مزيان، في الحاله اللي كتساوي كونستون انا شنو عندي دي اس او دي تي ا بي كونستون هي سي بي على تي. غنبدا بها، عندي دي ديال اس سور دي ديال تي ا بي كونستون شنو هي؟ راه هي سي بي دو تي سور تي. قلنا هادي كونستون يعني هي سي بي سور تي. مزيان، اذا من هنا عندي دي ديال اس سور دي تي كيساوي هادشي. اذا بالنسبه لدي ديال اس اش كتساوي؟ هاد دي ديال تي غطلع هي سي بي فوا دي ديال تي سور تي. غندخل لانتيغرال، اذا هنا يدخل لانتيغرال وهنا يدخل لانتيغرال. هادي كونستون خرجت من لانتيغرال، هنا كتزاد واحد الكونستون. مزيان، اذا بالنسبه لي انا لانتيغرال دي اس راه هي اس دو تي بي، وبالنسبه لهنا سي بي هي هادي لانتيغرال دي تي على تي هي الان د لا فالور ابسولي ديال تي ان الان تحت تي بوزيتيف وهنا بلس الكونستون. مزيان، بالنسبه لهنا عاوتاني الا بغينا دي ديال اس سور دي بي راه هي بي على هنا على ار ولا ار على بي، ار على بي. المهم يقدر يزيدك هنا شي سؤال حسب لي دي اس سور دي بي انطلاقا من هنا اجي نحسبوها. الا حسبنا دي اس سور دي بي غتساوي زيرو، ياك؟ الا انطلاقا حيت هنا راه عطاك واحد السر قالك ملي تكون سي بي كونستون عاد جبد لي اس دو تي بي. الا ما كانتش كونستون راه غتكون حاجه ثانيه، حيت هنا درنا الاشتقاق ديال هادي بارابور ا تي هادي كامله زيرو، هنا الاشتقاق كونستون زيرو يعني الاشتقاق ديالها يكون زيرو. ولكن هو قال لك جبد لي اس دو تي بي في الحاله ملي كتكون سي بي كونستون. حنا جبدنا هادو. اذا كنكونوا سالينا التمرين هذا، نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للتيرمو ديناميك.